تلك الرسل تلك الرسل فضلنا بعضهم فضلنا بعضهم على بعض على بعض منهم من كلم الله منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم پیش سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه
من علمه من علمه إلا بما شاء إلا بما شاء وسع وسع كرسيه السماوات كرسيه السماء كرسيه السماوات السماوات والأرض والأرض ولا يؤوده ولا يؤوده حفظهما حفظهما وهو وهو العلي العظيم. العلي العظيم.